يا الله، يد التليفون، شو يسموها؟ احنا نسميها تليفون، دوش، تليفون، شو يسموها؟ سموها. سعر القطعة $1.20، الكرتون بيه 50 قطعه. واضح؟ خلينا نشوف بالله الطول مال السلك مالته ايش قد. طبعا على فكرة بلاستيك، هذا مو معدن، هذا بلاستيك. 携帯 راح افتح وحده. هذا يتثبت كله بلاستيك، طبعا كله بلاستيك. هذا يتثبت بالجدار، وهذا يجي هنا، خلينا نربطه. كله بلاستيك، جودة عادية، مو فشي راقي، بس شكله حلو بهالطريقة هذه. وهذه المسامير مال التثبيت، هذا المسامير مال التثبيت يثبت بهالطريقة، ويجي المي وتستحم وتستمتع. هذا تلقى بص الصوليا شو بص. هذا معدن. هذا معدن وهذا بلاستيك. القطعة ب$1.20. اعتقد هذا، دقيقة خلينا نشوف الصونده مالتها ايش قد. هلا استاذ علي حبيبي. تقطط هذا 60？应该是1米吧。1米2。 1米2。对。 اوكي. تصورين؟ طول مالتها 1.20 متر، الصونده 1.20 متر. سعر القطعة $1.20، كل قطعة تجي بعلبة مثل هذه.